اللهم سلمنا لرمضان وسلمه لنا وتسلمه منا متقبلا. اللهم اكتبنا فيه من عتقائك من النار برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا وأيد بالحق إمامنا وولي أمرنا. اللهم وفقه وولي عهده لما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل شهرنا هذا شهر عز ونصر وتمكين للإسلام والمسلمين. اللهم اجمع كلمتهم على الكتاب والسنة يا ذا العطاء والفضل والمنة. اللهم اصرف عنا الوباء واكشف عنا البلاء. اللهم ادفع عنا الغلا والوباء والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن عما ظهر منها وما بطن عن بلدنا وعن سائر بلاد المسلمين يا رب العالمين.